تدرون اكو فد واحد من العلماء كان هذا يذكر هواي، يذكر الله ويقرأ اذكار وكذا. فد يوم واحد من طلابه يقول دخلت عليه لقيته يبكي. قلت له ليش تبكي؟ قال اقول لك انا اخاف مثلي اصير مثل الببغاء. قلت له الببغاء شنو؟ قال هذا عندنا بالبيت ببغاء معلمينه. يقول فهذا الببغاء بالبيت 24 ساعة يذكر لا إله إلا الله لا إله إلا الله. قلت له زين. قال احنا هم كلش متونسين، واحنا هم كل اني هم اذكر هواي، اذكر الله هم مثله، هم لا اله الا الله. قلت له زين. قال البارحة طفر عليه بزون راد ياكل الببغاء. هسه الببغاء نسى لا اله الا الله، لان هذا لا اله الا الله شنو يحكيها بلسانه. كا انا هم خاف يطفر علي شنو هم بزون، فد بلاء، فد اختبار، فد تنعرض علي.